حاب يطلب أغنية ويهديها نستقبل أكيد تواصلكم يعني عبر الSMS ضمن أول جزء من مشوارنا، ونكمل عبر الIVR بالجزء الثاني. وأتمنى يعني تكون الأغنية تضمن المود اللي احنا نعيشه، يعني أغنية بيها من الفرح أكيد حتى نشارك كل أخواننا المسيحيين أعيادهم، ويا رب إن شاء الله عيد فصح مجيد لكل الأخوة المسيحيين. سوا حنكون بالSMS اللي وصلنا أيضا حب سمعناها لعيون شكار من حبيبتي مرتين. عيد فصح مجيد لعيونكم أحباب قلبي، وجه نور سهودة والبشر.